السلام عليكم، مرحبا اخواني، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هذا المكان جديد، مكان جديد، خلنا نذبي سلية ونشوف بيسمى شلولا. طبعا هذا المكان علفته بالبداية، ذبيت العلف متكون من حنطة وشعير وبلت. نشمر السلية ونقول يا الله، ننتظر هنشوف بيها الولاء. طبعا هذا المكان بيه بلطي هواي، بس البلطي يكون لونه ابيض مايل للبياض اكثر، ما اعرف قيشيش لونه مغاير، ما ادري. للاسف اخوان ما صدنا، ما حصلنا بهاي الشمرة.